تصبر عن سعداء وأنت صبور، وأنت بحسن الصبر منك جدير. بقيت ولم أخلق من الطير إن بدا سنة بارق نحو الحجاز أطير. أتحجر هذا الربع أم أنت زائر؟ وكيف يزار الربع قد بان عامر؟ رأيتك تأتي البيت تبغض أهله، وقلبك في البيت الذي أنت هاجر. أحبب إذا أحببت حب المقارب، فإنك لا تدري متى أنت نازع. وأبغض إذا أبغضت غير مباعد، فإنك لا تدري متى أنت راجع. وكن معدنا للحلم واصفح عن الخنا، فإنك رائع ما حييت وسامع. أريد بأن لا يعلم الناس أنني أحبك يا ليلى وأن تصليني. فكيف بهم لبورك إن هجرتها جزرت، وإن ما زرتها عذلوني. وإني لأرضى من بثينة بالذي لو أبصره الواشي لقرت بلابله. بلا وبألا أستطيع وبالمنى وبالوعد حتى يسأم الوعد آمله. وبالنظرة العجلة وبالحول تنقضي أواخره لا نلتقي وأوائله. ألام على ليلى ولو أستطيعها، وحرمة ما بين البنية والستر. لملت على ليلى بنفسي ميلة، ولو كان في يوم تحالك والنحر. خل الملام فليس يثنيها، حب الخداع طبيعة فيها. هو سترها وطلاء زينتها، ورياضة للنفس تحييها. وسلاحها فيما تكيد به من يصطفيها أو يعاديها. وهو انتقام الضعف ينقذها من طول ذل بات يشفيها. أنت الملوم إذا أردت لها ما لم يرده قضاء باريها. خنها ولا تخلص لها أبدا، تخلص إلى أغلى غواليها. إلهي لا تعذبني، فإني مقر بالذي قد كان مني. فما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. وكم من زلة لي في الخطايا، وأنت علي ذو فضل ومني. إذا فكرت في ندمي عليها عضضت أناملي وقرعت سني. وجن بزهرة الدنيا جنونا، وأقطع طول عمري بالتمني. ولو أني صدقت الزهد عنها قلبت لأهلها ظهر المجني.
يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق إن لم تعفو عني. أنت طيب من الزهر، لست من طينة البشر، أنت من دفقة الضياء على موجة السحر، نغم أنت واحد مفرد النهج والوتر، أنت لون لم ينسج الظن أحلى ولا أسف، إن مثواك بيننا غربة ساقها القدر، فإذا ترجعين يوما إلى عهدك الأغر، ترجع الأرض بالأساس والصبابات والذكر، لم تصب منك غير ما يترك ظل من أثر، إن مثواك بيننا غربة ساقها القدر. تعلم يقينا أنني لك ما قت، ولي شيمة تعتابها وتريمها، وكنت ولكني امرؤ في خليقتي بذاء لمن يرضى بها أو يلومها، شنئت من الصحبان من لست زائلا، وعالج منه عوجة لا أقيمها. خبروها أني مرضت فقالت حضنا طارفا شكرا أم تليدا، وأشاروا بأن تعود وسادي، فأبت وهي تشتهي أن تعود، وأتتني في خفية وهي تشكو رقبة الحي والمزار البعيدة، ورأتني كذا فلم تتمالك أن أمالت علي عطفا وجيدا، ثم قالت لتربها وهي تبكي ويح هذا الشباب غضا جديدا، وتولت بحسرة اليأس تخفي زفرات أبين إلا صعودا، زورة ما شفت غليلا ولكن علمت جمرة الفؤاد وقودا. دعيني أطوف في البلاد لعلني أفيد غنى فيه لذي الحق محمل، أليس عظيما أن تلم ملمة، وليس علينا في الحقوق معول، فإن نحن لم نملك دفاعا بحادث تلم به الأيام فالموت أجمل. ذروا ألس الماضنة وتعتبي، وما زل مني إنما فات فائت، ولا تهلكوني بالملامة، إنما نطقت قليلا ثم إني لساكت، سأسكت حتى تحسبوني كأنني من الجهد في مرضاتكم متماوت، ألم يكفكم أن قد منعتم بيوتكم كما منع الغيل الأسود النواهت، تصيبون عرضي كل يوم كما على نشيط بفأس معدن البرم ناحت، رمت كبدي أخت السماء كيف أقصدت، ألا بأبي رام يصيب ولا يخطي،
قريبة ما بين الخلاخل إن مشت، بعيدة ما بين القلادة والقرط. نعمت بها حتى فرقتنا يد النوى، كذا شيم الأيام تأخذ ما تعطي. هجرت فلم نجد ظلا يقينا، أحلما كان عطفك أم يقينا؟ أهجرا في الصبابة بعد هجر، أرى أيامه لا ينتهينا. لقد أسرفت فيه وجرت حتى على الرمق الذي أبقيت فينا. كأن قلوبنا خلقت لأمر، فمذا أبصرنا من نهوى نسينا. شغلنا عن الحياة ونمنا عنها، وبدنا بمن نحب موكلينا. فإن ملئت عروق من دماء، فإنا قد ملأناها حنينا. خليلي صادتني بغنجي لحاضيها، فتاة من الأتراك حلت بمهجتي. دنت ونأت من غير ذنب فأحرقت فؤادي وأجرت فوق خدي عبرتي. يقولون لي دعها، فقلت وكيف لي، على بعدها صبر وفي القرب جنتي. جرى قلم الباري علي بعشقها، فهمت بها وجدا فقاطعت جيرتي. هي الروح والريحان والظبية التي بها يشتفي العشاق من كل علتي. فراشي فراش الضيف والبيت بيته، ولم يلهني عنه غزال مقنع. أحدثه إن الحديث من القرى، وتعلم نفسي أنه سوف يهجع. قالت تعاتبني عرسي وتسألني أين الدراهم عنا والدنانير. فقلت أنفقتها والله يخلفها، والدهر ذو مرة عسر وميسور. إن يرزق الله أعدائي فقد رزقت من قبلهم في مراعيها الخنازير. قالت فرزقك رزق غير متسع، وما لديك من الخيرات قطمير. وقد رضيت بأن تحيا على رمق، يوما فيوما كما تحيا العصافير. لا تفشي سرك إلا عند ذي ثقة، أو لا فأفضل ما استودعت أسرارا. صدرا رحيبا وقلبا واسعا صمتا، لم تخش منه لما استودعت يظهارا. لقد كنت خياطا فأصبحت فارسا، تعد إذا عد الفوارس من مضر. فإن كنت قد أنكرت هذا فقل كذا، وبين لي الجرح الذي كان قد دثر. وإصبعك الوسطى عليه شهيدة، وما ذاك إلا واخزها الثوب بالإبر. We'll be right back.
وقائلتي أهلكت بالجود ما لا معنى، ونفسك حتى ضر نفسك جودها. فقلت دعيني، إنما تلك عادتي، لكل كريم عادة أستعيدها. لو كنت أعجب من شيء لأعجبني سعي الفتى وهو مخبوء له القدر. يسعى الفتى لأمور ليس يدركها، والنفس واحدة والهم منتشر. والمرء ما عاش ممدود له أمل، لا تنتهي العين حتى ينتهي الأثر. أنا ينبش القلب عن حبه ويومئ للعين مستخبرا. أتنبش حبك في لحده، ومن أين للميت أن ينشر؟ ألا فاطمة، فإن الذي تطلبته بات نضوى الثرى. فطارت مع الريح ذراته، فسلها لتجمع ما بعثرا. وإنك عندي كبعض الورى هوانا، وقد كنت كل الورى. إليك توجهت يا خالقي بشكر على نعمة العافية. إذا هي ولت فمن قادر سواك على ردها ثانية. وما للطبيب يد في الشفاء، ولكنها يدك الشافية. تباركت أنت معيد الحياة، متى شئت في الأعظم البالية. وأنت المفرج كرب الضعيف، وأنت المجير من العادية. مغنى خصيب وباب مرتجا أبدا، والدن والزق والإبريق والطاس. هذه الخلاعة لا شيء سمعت به، فاستغنم اللهو إن العمر أنفاس. ولي حبيب مليح الدل ذو غنج، حلو الشمائل ما في لثمه باس. فإن تعذر أو عزت مطالبه، فالكأس والكيس وسواس وخناس. رغيف خبز يابس تأكله في زاوية، وكوز ماء بارد تشربه من صافية. وغرفة ضيقة نفسك فيها خالية، أو مسجد بمعزل عن الورى في ناحية. تدرس فيه دفترا مستندا بسارية، معتبرا بمن مضى من القرون الخالية. خير من الساعات في فيء القصور العالية، تعقبها عقوبة تصلى بنار حامية. فهذه وصيتي مخبرة بحالية، طوبى لمن يسمعها تلك لعمري كافية. وما أنا إلا عالم كل عالم، ففي الشعر حسان وفي الفقه مالك. ومملكة الآداب عندي كلها، وما تستوي عند الملوك الممالك. أنخل أشعاري بمنخل حكمتي،
وأعجنها بالنظم وهي درامك، ويسرقها غيري ويأكل حرها ويرمي به في الأرض وهي مراوك. يا من يذكرني بعهد أحبتي، طاب الحديث بذكرهم ويطيب. أعد الحديث علي من جنباته، إن الحديث عن الحبيب حبيب. ملأ الضلوع وفاض عن أحنائها، قلب إذا ذكر الحبيب يذوب. ما زال يضرب خافقا بجناحه، يا ليت شعري هل تطير القلوب. يا قوم عيني شامت للجهل في الجو نارا، تتلو سحابا ركاما يتلو قداما مثارا. يثير في الأرض ريحا يهيج فيها غبارا، تلفي الشديد صريعا تبقي الأديب حمارا. منها الفضاء ظلاما والناس منها سكارا، قد أورثتهم دوارا وأعقبتهم خمارا. لا يعرف المرء منها ليلا رأى أم نهارا، يخال كل خيال سرى تسربل فارا. يا قوم سرتم حثيثا خطا وراء كبارا، نبذتم العلم نبذ النوى قلا وصغارا. لبستم الجهل ثوبا تخذتموه شعارا، يا قوم ما لي أراكم قطمتم الجهل دارا. أضعتم مجد قوم شادوا الحياة فخارا، أبقوا سماء المعالي بما أضاءوا منارا. حاكوا لكم ثوب عز خلعتموه احتقارا، ثم ارتديتم لبوس خزي وعارا. يا ليت قومي أصافوا لما أقول جهارا، يا شعر أسمعت لكن قومي أراهم سكارا. فلا تبالي إذا ما أعطوا نداك زورارا، واصبر على ما تلاقي واصدع وقيت العثارا. أخذت ظنى عينيك رهنا على قلبي، وحسبي جهلا لم أقل بعده حسبي. صفاتك في كل الوجوه صحيحة، فلحظك يبني وهو إن صحف يصبي. ضربت الحشا من ناظريك بصارم، وكسرة ذاك الجفن من ذلك الضرب. خذ الجسم مني بعد أخذك قلبه، فلا خير في جسم يكون بلا قلبي. فشوقي أدنى من دموعي لناظري، وصبري أنأى من فراشي إلى جنبي. وما كنت لولا أنت ألقي إلى الهوى زمامي، ولا أعطي القيادة إلى الحب. وسكرانة الأعطاف صاحبة الصبا، تميت وتحيي بالبعاد وبالقرب. لها ورد خد شوكه هدب ناظر، وكم مد ظلا فوقه الظل كالحجب. خلوت بها ثم افترقنا، ولم يكن سوى نهلة من مبسم بارد عذب. أجبت بها داعي العفاف، وربما تصامم عن نهينها مسمع الصبت. وإن كان ذنبي للمليحة عفتي، فلا قبلت عذري ولا غفر ذنبي. أبى القلب إلا أن يبيت به صبا، وهيهات صب
أن يلاقي له قلبا. سبى القلب مني لحظ ظبي أحبه، فيا قلب ما أصبى ويا لحظ ما أسبى. أحس له وقعا ولا وقع في الحشا، وطعنا ولا طعنا، وضربا ولا ضربا. وقالوا تغيب تسل عمن تحبه، فكنت كأني غبت أستحضر الحب. وثبت بطرفي رحله فكأنه تعلم من دمع الجفون بي الوثبة. دموع جرت من بعد كسرة جفنه، تعلم دمعي فيه أن يكسر الهدبة. عتبت عليه بالصدود فلم يعد بعتبة، فصيرت الفراق هو العتبة. وكيف سكوني بعد بعدي لحفظه، بعهدي وقدما كنت أتهم القربة. وقال أمن باب التفرق بيننا دخلت إلى الصلوان، قلت نعم من باب. وهيهات أسلو بعد أن ضرب الهوى، بأغربه قطعا وأقطعه غربا. صديت إلى أن كاد يغنيني الصدى، إلى ريق ثغر كنت أفنيته شربا. وهب اشتياقي من كراه ولم يكن ينبه إلا النسيم الذي هب. تولى سلوا للبعاد الذي أتى، وشاب اصطباري للغرام الذي شب. ولا ذنب لي إلا هواه وإن يكن، فلا تبت من ذنبي ولا غفر الذنب. سهرت وطال شوقي للعراق، وهل يدنو بعيد باشتياقي؟ وهل يدني كأنك غير سال، هواك وأن جفنك غير راقي؟ وما ليلي هنا أرق لديغ، ولا ليلي هناك بسحر راقي. ولكن تربة تجفو وتحلو كما حلت المعاطن للنياق. بكيت على الشباب وقد تولى، كمن يبكي على قدح مراقي. وعاتبت الصبا فمشى الطيوف، أعارتني إليه على وفاقي. وليل موحش الجنبات داج، شتيم الوجه مسود الرواقي. أشد إلى النجوم به كأني، وإياهن نرصف في وثاقي. كأن بروجها حبك دلاصة مزردة تعز على اختراقي. كأن مخارق الأجواء فيه حفيف البوم يؤذن بالزعاق. كأن مطارقا خفقات دوح، ولحم جنائز رجع السواقي. تمنطق بالنجوم وراح يهوي بحضن الفجر محلول النطاق. وغطت جنبتيه فضاق ذرعا خروق يمتنعن على رتاقي. ألقط منه أصداء كأني ألص السمع فيها باستراقي. أفلق صخرة فتعن أخرى مصلدة تشق على انفلاقي. وتعشو الذكريات كما تغشت ضبابات الرؤى نزع السياقي. تطاردني وألحقها دراكا، وتسبقني فأطمع باللحاق. ورحت أعبهن فلا أبالي أعن شبم أصادي أم ذعاقي. أحبتي الذين بما أمني بلقياهم أهون ما ألاقي. أرى الدنيا بهم فإذا تخلوا فهم دنياي تؤذن بافتراقي. سلاما كالمدامة في اصطفاقي، ودغدغة النسيم على ارتفاقي. وشوقا يستطار إلى ازدياري، وعذرا يستماح عن اعتياقي. وإني والشجاعة في طبع جبان في منازلة الفراق. ولي نفسان طائرة شعاعا
وأخرى تستهين بما تلاقي. أقول لها وقد خدرت ولامت، تحدي من يريدك أن تعاقي، وشدي من حنانك للرزايا، وسوقيه لهن ولا تساقي. فلا من خاضها كرها بناجٍ، ولا من خافها جبنا بباقي.